والآن نوجه الدعوة إلى أبرز الخطباء من تلامذة الصف الرابع المعروف بحسن صوته وقوة خطابته التي منحها الله، ألا وهو الخطيب البارع أخونا الكريم الشيخ محمد عمر حفظه الله ورعاه، فليتفضل إلى المنصة وليقدم خطبته. محمد عمر. الحمد لله الذي أرسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. أحمده تعالى حمدا يليق بجلاله وعظمته، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، لا معبود بحق سواه، شرع لنا دينا قويما وهدانا إليه صراطا مستقيما. وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله ومصطفاه وخليله، أثنى الله عليه قائلاً: وإنك لعلى خلق عظيم. وكشف به الغمة وأتم به النعمة، وشرح صدره ورفع في العالمين ذكره، فصلوات ربي وسلامه عليه وعلى آله وصحبه ومن اهتدى بهديه واستنى بسنته إلى يوم الدين. أما بعد، فيا أصحاب السعادة والفضيلة، أساتذتي وضيوفنا الكرام، إخواني الطلبة، أيها الحفل الكريم، أحييكم بتحية الإسلام المباركة الطيبة. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أيها الإخوة المستمعون الكرام، أولاً أوصيكم ونفسي بتقوى الله عز وجل في السر والنجوى، فإن التقوى هي العروة الوثقى والسعادة الكبرى والنجاة العظمى في الآخرة والأولى. وتسلحوا بأخلاق الرسول عليه أفضل الصلاة وأزكى السلام، وحققوها واقعاً ملموساً في حياتكم بمراقبة الله سبحانه وتعالى وطاعته وشكره. اعلموا أنكم لديه محضرون، وعلى أعمالكم محاسبون، وعلى تفريطكم نادمون. معشر الإخوة، الآداب والأخلاق الفاضلة عنوان صلاح الأمم والمجتمعات، ومعيار فلاح الشعوب والأفراد، ولها الصلة العظمى بعقيدة الأمة ومبادئها، بل إنها التجسيد العلمي لقيم الأمة ومبادئها. فمتى تحلى الناس بالأخلاق العالية والآداب السامية والصفات النبيلة، ومن شمولية هذا الدين وعظمته أنه دين الأخلاق العالية والآداب السامية، جاءت تعاليمه وقيمه بالأمر بالمحافظة على الأخلاق الحسنة. جاءت تعاليمه وقيمه بالأمر بالمحافظة على الأخلاق الحسنة في كل أحوال المسلمين. ويكفي لبيان ذلك أن يحصر النبي صلى الله عليه وسلم مهمة بعثته وهدف رسالته بقوله: إنما بعثت لأتمم مكارم الأخلاق. إن حسن الخلق وانتشار الخلق الحسن في التعامل بين الناس له أساس بناء الأفراد والأسر، ومعيار فلاح الشعوب والأفراد. فمتى تحلى الناس بالأخلاق العالية والآداب السامية، رفرفت على المجتمع السعادة، وعاش الجمع في ترابط فرد وتكاتف أكيد. عن أبي هريرة رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم قال: أكمل المؤمنين إيمانا أحسنهم خلقا، وخياركم خياركم لنسائهم خلقا. بل لقد وعد الرسول صلى الله عليه وسلم صاحب الخلق الحسن بالأجر العظيم والثواب الجزيل من الله تعالى يوم القيامة، فقال:
إن من أحبكم إلي وأقربكم مني يوم القيامة أحسنكم أخلاقا. وفي الختام أدعو الله سبحانه وتعالى أن يجعلنا من المتسلحين بالأخلاق العالية والآداب السامية، إنه مجيب قريب مجيب الدعوات.